السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. وبصراحة هذه أول مرة ليا غادي نصور فيها فيديو، راني مرتبكة واحد شوية، و يعني أول مرة يعني بصفة عامة ماشي غير في الفيديو، يعني حتى في اليوتيوب. نتمنى الفيديو ينال الإعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم، وكذلك إن شاء الله نتمنى الشيء اللي غادي نحطو من بعد ينال الإعجاب ديالكم، وداكشي اللي غادي نحطو نكون في المتناول ديالكم. ونتمنى منكم تشجعوني وتدعموني، وان شاء الله نزيدو انا وياكم القدام ونحاولوا نستافدوا من بعضياتنا، يعني نتوما تستافدوا مني وانا نستافد منكم، لما لا. وان شاء الله يعني تكون الفيديوهات الجاية اللي غادي نحطها ان شاء الله تنال الرضا ديالكم وتشجعوني فيها ان شاء الله. انا دابا راني في واحد البارك خارجه نتقدى شي حاجة، وبصراحة البرد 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 البرد، البارح طاحت الشتاء واليوم كذلك طاحت الشتاء، وانتم تشوفوا يعني ما كاينينش الناس بزاف، كاين غير شي ناس جوج ولا ثلاثة هكا ياك. المهم ما نطولش عليكم، ونتمنى نتمنى نتمنى يعجبكم الفيديو ويلقى الاعجاب ديالكم. يلا ما نطولش عليكم، السلام عليكم.